بسم الله الرحمن الرحيم ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. الله عليك يا محمد. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. الله إن الله على كل شيء قدير. الله ولكل وجهة الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد وإنه للحق من ربك. حفظ عليك يا محمد. وما الله بغافل عما تعملون. الله يفتح عليك. نعم. صلى على الحبيب. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. الله يفتح عليك يا حاج محمد. وحيث ما كنتم فولوا
فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منكم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون